السلام عليكم خياتي، ومرحبا بكم في قناتي وقناتكم عالم السولادي زاد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير، وان شاء الله يلقاكم هذا la vidéo باحسن الاحوال يا ربي. نبدا بالصلاة والسلام على اشرف خلق الله، ونروحوا للوصفه تاعنا اللي راح تكون تحلية اقتصادية بزاف بنينه وتمتم توجد، يعني ساعة تكوني وجدتيها والبنه تاعها خيال ما شاء الله روعه. الى عجبتكم اكيد خياتي ما تبخلونيش ب j'aime la vidéo وال partage، ونروحوا للوصفه تاعنا. هنا عندي les boudoirs ولا اي بسكوي عندك حبيتي تستعمليه، وعندنا الحليب اللي كنت ضفت له l'extrait تاع الكراميل ولا تقدروا نيسكافي. تخلطوا هذاك الحليب مليح باش هنا برك باش نعطي له goût هذاك الحليب، ونجيب البسكوي ديالي نبدا نشمخ فيه ونستفو كامل في ال plat اللي راح ندير فيه التحلية ديالي. يعني تحلية ما شاء الله ولا غير بنينه ما شاء الله وتمتم توجد. هنا اي بسكوي حبيتو تستعملوه، انا استعملت les boudoirs شمختهم في الحليب هكا. هنا يعني غير تدخلوهم برك راح يشربوا لكم الحليب، حاولوا ما تخلوهمش بزاف فترة كبيرة في الحليب. استفت كامل ال plat ديالي باش نروحو نحضروا الكريمة اللي حنديروها من الفوق. تقدروا ديروا هذه الوصفة في كؤوس فردية، يعني كل واحد يدي الكاس ديالو. هنا عندي لتر تاع حليب ضفت عليهم 4 مغارف سكر اللي هو نص كاس تاع سكر، وربع مغارف كبار تاع مايزينا، وزوج ساشيات تاع flan ذوق شوكولا، وزوج مغارف كبار تاع كاكاو. كاكاو من الاحسن يكون نوعية جيدة. نخلطو كلش مليح بارد في بارد، نروحو نحطوها فوق النار حتى وين ما تعقد لي الكريمة ديالي. ضفت لها قطعه تاع شوكولا كيما شفتوها كانت صغيرة حوالي ملعقة كبيرة، وفرغت الخليط ديالي فوق هذاك البسكوي اللي حطيناه. راح ندخلها للثلاجه مده ساعة، تلقاوها شدت روحها وجمدت وتولي ما شاء الله. راح ندير لها على الوجه ديالها كاكاو، من الاحسن يكون تاع نوعية جيدة باش ما تجيكمش مرة بزاف. واللي حبت دير لها vermicelle على الوجه تاعها ولا ترابي chocolat normal ترابيها من الفوق، ولا صوص تاع شوكولا تزيد ديرو من الفوق، لكم الاختيار. انا حبيتها بهذه الطريقة وهذا واش كان عندي، وجات البنه تاعها روعه ما شاء الله. هنا غير درت لها هذاك الكاكاو من الفوق يعني قسمتها. هنا بعد ساعة راح تقدموها وتجي ما شاء الله البنه تاعها، ويعني تمتم تجمد، ماشي هذيك اللي تعطلكم ولا تشدكم في الخدمة. هنا شوفوا كي قسمتها كيفاش تقسمت لي بكل سهولة. هنا تقدروا من الفوق هكا تقدروا تزينوها، يعني التزيين اختياري، كل وحده واش عندها تتفنن ولا يعني ولا غير هكا. وجات ما شاء الله البنه تاعها والمنظر روعه. شوفوا هنا كيفاش جات القوام تاعها ما شاء الله وخفيفة، قد ما تاكلي منها ما تشبعيش. جات باش نحكي لكم على ال goût تاعها واش نخلي ولا غير ما شاء الله. جربوها البنه راني ضمنتها لكم ان شاء الله بربي. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. هنا للامانة راني نصور في الليل، يعني الاضاءة تكون شوية ناقصه، لو كان في النهار راح تعطي لها حقها في المنظر. المهم صح كاع في البنه. هنا خياتي نكون وصلنا لنهاية la vidéo تاع اليوم. بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش تدعموني j'aime la vidéo وتبارطاجيو مع حباباتكم وصحاباتكم باش تدعموني هكا وتفرحوني ونقدر نزيد نمد لكم. بقى لي غير نقول لكم نحبكم ونموت عليكم، دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى ان شاء الله. سلام.